كما أرسلت دولة الإمارات طائرة مساعدات حملت 8 أطنان من المستلزمات الطبية إلى قبرص يستفيد منها نحو 10,000 من العاملين في القطاع الطبي لدعمها في مواجهة فيروس كورونا المستجد. وتشمل المساعدات مستلزمات طبية وقائية تمكن الكوادر الطبية هناك من أداء واجبها في مكافحة انتشار الفيروس في البلاد. وتعد هذه المساعدات واحدة من العديد من الشحنات التي أرسلتها دولة الإمارات منذ بداية الأزمة إلى العديد من الدول المتضررة، بالإضافة إلى تعاونها مع منظمة الصحة العالمية لتعزيز الاستجابة العالمية لمحاربة تفشي الفيروس.